tout le monde, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله راكم الكل بخير وعلى خير. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouchkouk. اليوم نديرو كيف كيف وصفة تاع البراج، اغروم التمر، الملة، المبرجة، كل جهة كيفاش يعيطولو. Donc عندنا الاغروم التمر، الملة نتني قبقايت نتلاعي الملة، لانو كيتلاعي البراج، كل يوم امشي تلاعي. Donc بسم الله، on passe à la recette. On a besoin 3 الكيلات نسميد، 3 كيلات سميد رقيق، ماشي رقيق بزاف، semoule moyenne ولا fine. 3 الكيلات سميد رقاق، سميد moyen رقاق. الكيلة الفارينة، كيلة فارينة هكذا. 3 كيلات سميد. Après تقدروا تكيلو avec un bol, avec un verre، تكيلو avec ce que vous voulez. الكيلة فرينة. الملح، الملح ندير 2 مغارف قهوة et je mélange. هتخلطها دابا غوية. ونزيد كيلة زبدة دايبة، كيلة ندهن سفسيغت déjà، ولا تزمر ما تعلم السمن، تزمر ما تعلم soit دهن soit سمن، تقدروا ديروا سمن ولا زبدة. Donc انا درت زبدة ذوبتها ونكملها بالزيت، اسكمل غس الزيت. Voilà. دوكا نخلط نبسس كيما ندير المقروط. ثلاث نخلط غير كروية كي نخدم المقروط. توريس على شوية المزهر، juste شوية شوية مزهر، وندير الماء، ندير à peu près كيلة ماء، ونخلط. ما نعجنش، نخلط برك هكذا، غتخلطوه juste هكايا وماشي وتعركي غارة. Voilà كي تفرد la pâte، تفرد ماشي متي نغرو او طاجين، تفرد تارتبانت، تجي ما تجيش exactement كيما تاع الكسرة، تجي هكذا. انا زدت شوية ما parce que السميد تاعي يشرب بزاف، نكرنيها شوية وامان parce que السميد يلي يتس بزاف امان. تبارطاجي غا كاينه هذا على غيو la boule اكثر نتاع ندير وحده كبيرة على الاخرى. تتقلق تمريني الغرس، درت له فورتو d'abord صفورت كسكسيوت normal، فورتو ومن بعد عجنتو بالزبده، عركات سدهان على الغرس، شوية القرفه شوية القرنفل، درت له شوية قرنفل وشوية قرفه. Après تقدروا ما ديروش، انا درت غير شويه. كيما تقدروا تزيدوا جنجلان، دير اللوز، ديروا واش حبيتو. انا درتو غير هكذا. شوفوا كيفاش تجي. ترد مع sac en plastique. نحكم هكذا كيس بلاستيكي وندير je pense que بزاف، نحي شويه، نديرها هكذا تاع كاسوفل. ونجي نديرها مدورة تاع العكا مدورة. Voilà كيفاش تجي. هي مشي تفرق. تورا تجر de côté. Je fais la même chose في la pâte من بعد. ندير كيف كيف مع العجينة اللي درتها. هاي ديك la pâte، حتى هي la pâte مليح، حتى هي التمرينه كتعلق سوفل. تولد alors la deuxième pâte. هاي ديك la deuxième pâte نديرها هكا avec le plastique. Voilà نسقمها دركا. Voilà دوكا نغلق هكذا les côtés، نغلق très bien. تورا اسكملا تمسلق très bien. Je vais bien l'étaler. الله يبارك على une petite quantité طيب. الله يبارك لنا. Il faut bien étaler. كيكون ديفوغي كيف كيف تخدموا ما رقاق مليح، ماشي داز على مليح هكا العريس. Bon كسعي غير الطابع واش الطبعة، ما عنديش ال moule هذاك تاع المقروط، donc درت هكذا avec une feuille. Voilà هكايا. باش que je vais essayer de faire كيف كيف. Je vais essayer. Voilà. هذا يمكن ديفا تورا نكمل غير le reste et je reviens. شوفوا كيفاش جا، الله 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 يبارك ما شاء الله. زعما بيدي انا درتهم كبار. Voilà شحال يديفغن، regardez الله يبارك. J'ai fait une petite quantité، فهمتي بزاف، الله يبارك. تورا donc نتسوى، je vous montre امي نسوى. ثورا تسوغ تسوغ donc sur feu très doux، على نار هادئه، سلوي ما مليح تاع المطاجين نون زعما ما تعلمت سوف الطاجين وفخار داغنيا pas de problème. هذايا سلوي ماس باش كو يترو غالا هذي juste داخل la crêpière داغن زعما ما تسونت normal. وخدم مالا بزاف في بريد باش كانت contrôler bien. Voilà ثلاث غاديو. Voilà le résultat final. هيا البراجين مشي دفغن الملة اغرو من التمر. شوفوا كيفاش الله الله يفوت très bien franchement. تفريد une grande quantité الله يبارك. هزر ما مشي دفا يطولي شوية كثيويت parce que il faut تسومت sur feu doux وتتحركي tout le temps كنو كوني ترو غارا. Donc ça m'a pris un petit peu de temps mais يفريد très bien. مثلا سنتخزر ما مشي دفا تا كون دبطو يوت باش كتزر ما مشي موك تزرم بلي دار طبعا خرج رطب léger. Et voilà. Voilà, هذا بطور يوز هتزرى ما مشي يموك زرى ما مشي دار طبعا. ها donc voilà la recette نواسيني ان شاء الله تعجبكم. J'espère que الوصفة تاع اليوم عجبتكم. ولا عندكم اسئلة خلوها لي في en commentaire، خلوها لي في التعليقات. وصفه مضمونه بمقادير مضبوطة ثانيت. و voilà donc نقول لكم الى الوصفة القادمة. تهلاو في روحكم، تحذر مما نون، prenez soin de vous. سلام سلام.